صباح الخير، يا مرحبا. ما شاء الله، وش ذا الجو الزين، ما شاء الله. جو زين ونومة زينة. أظن كلنا أمس نمنا نومة حلوة. ها؟ نومة أمس كانت غير. نومة أمس فيها كبرياء، فيها فخر، فيها قشعريرة، فيها شموخ، فيها شيء. والله يا كانت أمس كلنا أمس اتفقنا 1,000,000% كلنا جالسين نتابع حدث واحد. كل شوي حدث مو الشيء اللي قاعد تشوفه أنت، يعطيك كمية فخر مو طبيعية. فأنت كل شوي تبي تشوف. يا أخي إنه يكون قائد عربي يزور أمريكا، يحرك أمريكا بجوها بأرضها، يحرك أمريكا كلها. هذا شيء يخليك الله يدومك يا محمد بن سلمان ويطول بعمرك ويعزك على قد ما قاعد تعزنا. الله يحفظك ويطول بعمرك. كيف شفت القاهرة ابو عبد الله؟ طبعا ابو عبد الله اول مرة يجي القاهرة. كيف الاجواء؟ كيف هذا؟ طبعا عبد الله جاء امس قبلنا. ان احنا اكثر شيء نعاني منه وشو؟ جينا نحجز، ترى غالبا ما نلقى كل عدد 12 13 واحد في رحله، ولا وين تلاقي؟ فهو جاء مع ابو الدجاج، فسبقونا لهنا. شو كيف تعرف ان ابو عباس في القاهره؟ ايه من الطقم. هو ليه يعني ليه هذا الطقم؟ ذا حق الشقة. بس ليه؟ عجبني حلو. اي بس ما له دخل في مصر، يعني ليه في مصر؟ ذا حق مصر، ذا علامة اسلم. ايه سبقونا لهنا. شو كيف تعرف ان ابو عباس في القاهره؟ ايه من الطقم. هو ليه يعني ليه هذا الطقم؟ ذا حق الشقة. بس ليه؟ عجبني حلو. اي بس ما له دخل في مصر، يعني ليه في مصر؟ ذا حق مصر، ذا علامة اسلم. ايه يا اخوي مو طريقه، انت فلوس ما تحس اني نايم جنبك انت. يا اخوي جاي الطياره تعبانين، انت ما تحس اني نايم جنبك. في احد يشغل كذا انت. تعال نام يا حلال يا اخوي، انت ما تروح تنام عند خويك في غرفته يا لا يا حبيبي، انا اخوي تعال غرفتي هنا، انا انام هنا. اوكي كيفك انت تلتغبني على كيفك كذا. لا اقتل بالله. تعال شوف بالله شلون نايم هذا يا اخي. وشو وش ذا يا اخوي؟ قسما بالله يا اخوي يوسف اعطنا، قسما بالله. ما عرفت ايش؟ ما اعرف ايش هو. ينوم يا اخوي. وشو هذا؟ تركي؟ شوف لك حال. ترى شغال وقاعد يقرقر، ما خلى واحد ينام. شلون يا اخي؟ انت قاعد تبربر الرجال وهو نايم. ما تستحي انت، العالم نايم. ما تستحي انت ولد عمك. خذها وروح نم هناك في غرفتك. خليه ينام عندي، لا ينام عندي يا اخوي. انا جاي برتاح، انا جاي ماخذ رحله طياره دنيا. نهاية يعني. انا يعني احسه غلط وانه قاعد يتمادى في الكلام، فانت المفروض تتفاهم معي. ايش اسوي؟ يعني المفروض انه يعني قاعد يشيل هذا. ايش كان يسوي؟ يقول لا بس هذا ترى الطريقه اللي قاعد يوصفك فيها، ترى هذه يعني وصف ابدا مو تمام. انك انت تسكت يعني عن الوصف هذا اللي قالوا الوصف، لان الوصف ترى مره سيء. انا ما ابي اقول لك انت تشبه منه بهذا الوصف، بس ترى وصف جدا سيء. يعني انت الحين وانا اقول يعني انه يعني يلا يعني وش؟ تعال يا مواطن امشي. وش ايش هو ذولا؟ أعوذ بالله. ناس
ناس الله يهديهم. قوم خويك يندبغ هناك، قوم. يا شباب يا شباب، لا يدخل بينكم الشيطان. يا شباب شباب، يا شباب، يا انتو، يا ترى عيب عليكم اللي تسوونه، عيب يا شباب. لا شوفكم شغل. شو يقول له؟ لا اشوفك مشاخر يا شباب. يا شباب يا شباب، لا يدخل بينكم الشيطان. يا شباب شباب، يا شباب، يا انتو، يا ترى عيب عليكم اللي تسوونه، عيب يا شباب. لا شوفكم شغل. شو يقول له؟ لا اشوفك مشاخر يا شباب. تعاون ابليس يا شباب. لا شو الادب. شوف لا يلوم انت تفهم. سم فعلا سم الادب. وانت شو ضحكت وياه؟ اقلع. لا اشوفك، لا اشوفك ايش؟ شبي وش بك قاعد افحن الشبي؟ نفسي اطمن عليك انا عسى مرسي. طيب خذهم روح هناك ساد يوسف نفسه. سم بس احنا كنا بنطلع بنروح نتعشى، بس انت اذا تبي ترتاح مو مشكله، مو مشكله. عشاء انت بتعشى اخوي يوسف. والله نجوي. والله نجوي. فين السكه؟ فين السكه؟ تعال بس راح. يلا معلش يا شباب يلا. ولد عمي ولد عمي.